بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إني لما أنزلت إلي من خير فقير اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا وأولين وآخرين وآيات منك وارزقنا وأنت خير الرازقين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبار رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعيد إنك أنت الوهاب رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب قد أتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الحديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفيني مسلما والحقني بالصالحين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين